تعمل هنا يا اخي احنا بنبص للناس. تعالى هنا تعالى هنا بيبص لنا. واحد من هنا واحد من هنا. تعالى تعالى كنت تعالى. تعالى. الصوت هذا صورنا انا الاول. وانا سكوت. لو ناسي حاجه اقول احمد صابر عادي. بس يا شباب بسم الله. معنا متسابق اليوم في برنامج من سيربح المليون. متسابقنا من محدود الدخل. بس اقعد اقنع خلاص الحمد خليك توصل خش قرب على السؤال. معنا سؤالين. السؤال الاول معنا ايه؟ معنا مليون معنا غششوا يا عم غششوا. معنا 15 سؤال حتى نصل الى 15 جنيه. السؤال الاول اين تقع الاهرامات الثلاثه بالجيزه؟ السؤال الاول الاختيار الاول كنت نص جنيه والله. الاختيار الاول الخيار الثاني بالمنصورة. الخيار الثالث بابو تيش. الأهرامات الثلاثة في الجيزة تقع فين؟ يا نهار ابيض. في فرق بين في الجيزة وفي الجيزة يعملوا موسيقى رجال. تقع الأهرامات الثلاثة عند طلعت السمان. تقع فين؟ طلعت السمان. معك اختيارين. معك حذف 3 إجابات. مساعدة بقى اختار. لقيت أهرامات جديدة خلي بالك. يا تصبر علي. معنا وسيلتين مساعد. معك وسيلتين مساعد. معك حذف 3 إجابات. تمام؟ تمام. معنا إيه تاني؟ ومعك الجمهور. ما بيسمعش يقول تمام؟ ناس في الثلاثة. ممكن استخدم مساعدة الجمهور. الشرقية انا الشرقية اقول يا استاذ. اصبر يا عم. الجمهور اختار لك 99.9 الجيزة. انا عايز اعرف بقى الواحد معاك راح فين. الجيزة؟ يلا الجمهور مننا وعلينا نختار الجيزة. نقطة صحيحة. اكسبت نص جنيه. خش على السؤال الثاني بقى. ممكن تتسحب وتاخد ربع جنيه. الله يسامحك. السؤال الثاني أين يقع المسجد الأقصى؟ هل يقع في ليبيا زي ما قلنا معمر القذافي كذا، ولا في القدس، ولا في الجزائر، ولا في فلسطين، في المغرب؟ شو اسم الملحة ولا ايه؟ مسجد الأقصى يقع فين؟ قول لي اختار الثاني بعد اسمك. معك الأربع الاختيارات. معك ليبيا، معك القدس، معك المغرب، معك الجزائر. بالراحة يا أخي. ممكن نستخدم الوسيلة الثانية في وسائل المساعدة اللي هي حذف 3 إجابات. الكمبيوتر حذف لك 3 إجابات، ساب لك القدس. على فكرة الكمبيوتر ده تبعكم وأنا شاكك فيه، أنا هنسحب بالنص جنيه. هنسحب. نسأل صديقنا ونقول له ماذا ستفعل بنص جنيه؟ شوف الشيك الأول طيب. يعني اعتبرني خدته. نص جنيه إن شاء الله. هدي ربع جنيه لماما وربع جنيه تاني هوديه للمسجد الأقصى. أين يقع المسجد الأقصى؟ في القدس يا أخي. لا حول ولا قوة. قوم نزرع عشان الرجال. أنا الأقصى يناديني أتسمعه شراييني. أنا الأقصى
الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني فقمت لأركع الفجر وأمضي في الربا سكرا فقمت لأركع الفجر وأمضي في الربا صبرا وأسأل ربي النصر على باغ يعاديني على باغ يعاديني على باغ يعاديني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني رأيت جموع إخواني بكل الحب تلقاني رأيت جموع إخواني بكل الحب تلقاني تخفف عني أحزاني أموت ويعتلي ديني أموت ويعتلي ديني أموت ويعتلي ديني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني سئمنا عيشة الذل تبعنا شرعة الرسل سئمنا عيشة الذل تبعنا شرعة الرسل سأمشيها على مهلي ورب العرش يحميني ورب العرش يحميني ورب العرش يحميني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني سأصفع وجه مغتصبي وأمضي غير مضطربي سأصفع وجه مغتصبي وأمضي غير مضطربي بجيش مؤمن نجبي وقرآن يربيني وقرآن يربيني وقرآن يربيني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني أنا الأقصى يناديني فتسمعه شراييني سهام الكفر تدنيني سهام الكفر تدنيني فمن يأتي يداويني فمن يأتي يداويني أقاوم مثل الإعصار بالسكين والأحجار أقاوم مثل الإعصار بالسكين والأعصار بجيش مؤمن جرار يناديك فلسطيني يناديك فلسطيني يناديك فلسطيني أنا الأقصى يناديني
فتسمعه شراييني، أنا الأقصى يناديني، فتسمعه شراييني، سهام الكفر تدنيني، سهام الكفر تدنيني، فمن يأتي يداويني، فمن يأتي يداويني. ثلاثة اثنين واحد. حاجة حلوة خالص. سدد نفسي. بعدين بقى عشان ما ينفعش.